عليكم، معكم دكتور جمعي نور الدين، جراح اسنان، خريجي جامعة قسنطينة. راني هنا في بوعروة à côté تاع البلدية تاع بوعروة، في الطلعة تاع دالاس، الدار الأولى à gauche، en face الفريسكا. ال cabinet مختص في جراحة الأسنان، bien sûr les exos هما الأولين، بعد كاين les soins dentaires من كل انواع. الاطفال راني مدايرهم بالثلاثة العشيه. la céramique كاينين ثلاث انواع، كاين la céramique sur métal، la céramique sur zircone، و la céramique Emax. وكاين عملية تبييض. Un nouveau produit، c'est ce qu'on appelle le ZX 27، هو تقريبا يعوض الزرع. هذا هو الشكل تاعها ها. هذه زجاجات تتحط فوق la crête. يستعملوها الناس اولا اللي مش قادرين على الزرع. اللي مش قادر يدير عمليه. Voilà، c'est-à-dire تكلفوا يعني وتكلفوا بزاف. هذه خير من الاخرى. ثم اقل سعر من الزرع. وكاين مثلا واحد ما يحبش يدير الزرع، ما يحبش يدير الزرع، كما نقولوا احنا كي يشوف l'opération كي شغل يخاف منها. هذه ما فيهاش l'opération، هذه تتحط فوق، عندها تقنية تاعها. هاي كي تتحط عندك الشرط نتاعها، كي يكونوا عندك مثلا deux molaires ناقصين، زوج ضروس، نطيو حنا نطيو زوج ضروس اخرين، c'est-à-dire voilà مثلا عندك ثلاثة ناقصين نديروا ثلاثه، voilà اربعة نديروا اربعة ورايحه. وشنو هي ZX؟ تتحط هي الاخر. هذه هي ZX، c'est-à-dire الخدمة تاعها par rapport l'implantation، voilà. وشني هذا laboratoire تاعها في تونس. هذه ce qu'on appelle la résine، هذه ce qu'on appelle la résine، voilà، c'est-à-dire l'ancien modèle، voilà. التقنية الجديدة في نفس ال laboratoire و ce qu'on appelle total en pique. هاي كيف تخرج total en pique. هذه بعد ما نهزوا جميع الاخر، les empreintes primaires، secondaires، le PEI، c'est-à-dire les étapes تاعنا، كي نلحقوا la finition تاع الموديل نبعثوه لتونس laboratoire. في ال laboratoire هذه يخدمها sur avec machine. هذه l'avantage par rapport لهذه، l'avantage تاع هذه c'est quoi؟ هذه après 5 ans، toujours نوليو الكلمة تاع العجايز، صندوق، voilà، صندوق ينقص، ثم العظم تاع الحنك ينقص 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 ينقص، هذا ينقص. هذه non، هذا هو l'avantage، تسمى ال meilleur تاع هذه. والسعر تاعها par rapport لهذا؟ السعر تاعها؟ السعر تاعها غالي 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 بزاف، غالي بزاف. هذا ثم تقريبا تعمل 15 مليون. 15 مليون، تسمى 150 الف دينار جزائري. Voilà، 150، voilà، يعطيك الصحة. وهذه يدير 6 مليون برك باش تشوف la différence. اه mais هذه هذا 15 مليون côté مثلا côté. Les deux، le haut، le bas، le haut، le bas. ها le bas تاعها. وشني le haut؟ هاو كيف يخرج، و le bas نفس الشيء يخرج كيما هذا، بس اللي تاعو في بلاصة لهنا كاين هذا، كاين le pic، ce qu'on appelle le pic. هذه نقدروا نستعملوها في الفم complet للشيخ، ونقدروا نستعملوها لل jeune مثلا بلا ما نحيو له، c'est-à-dire نطيو له les dents ولا نخدموا له stylet. Stylet هنا ما نقصوش في les dents، نقصوش، خليهم كيما راهم، نشوفوا اللي راهم ناقصين نزيدوهم في الحديده. هما الحديدة علاش استعملوا الحديدة؟ هذا الحديد هذا c'est quoi؟ C'est le chrome cobalt. Donc كي تركب هذا وتولي تاكل به تتحس باللي كلي شغلك تاكل في الماكلة تاعك normal. وانا على هذا ها السعر تاع هذا par rapport؟ هذا يدير 55,000، هذا 5 مليون و 500، voilà. بالاخر ب les dents تاعو، ب les dents تاعو. وشنو هي l'avantage؟ L'avantage ما تلحش les dents. هذا الموديل هذا، هذه ce qu'on appelle céramique sur métal. طينا له هذه وطينا له هذه وركبنا له طرواده. Oui صح، oui صح. D'accord. ركبنا له trois dents ومن بعد رايحين نزيدو نطيو له هذه ونطيو هذه ونزيدو نركبو trois dents. D'accord، هذا ce qu'on appelle la واحدة تخرج في النص détaillé منه. تدير هذه la céramique، الشرط تاعها لازم طي les deux dents باش تركب. كي تعود ناقصه une dent معناتها trois، كي يعودوا ناقصينك deux dents معناتها quatre ورايح. Bon، هذا كون par exemple يقول لك ما طيليش les dents تاعي، تركب هذه ستيلي ولا تركب الاخرى. يعطيك الصحه، stylite ولا تركب له pique ولا ce qu'on appelle stylite avec pique. ماشي c'est-à-dire stylite هي هذه بصح بال produit pique في بلاصة الحديد. يعطيك الصحه. هاولوك مثلا واحد، شوف لهنا ناقصين زوج، قدا طيت له هنا؟ ها طيت له زوج، زوج، واحدة زوج، وقدا خدمنا له؟ خدمنا له اربعه. ها هل le cas هذا la dame هذه les caries تاعها كيما نقولوا entre les deux dents، entre les dents، c'est-à-dire بين السنين، donc impossible تبلومبيهم. Impossible، علاش؟ ما تقدرش تبلومبي هذه منها ومن بعد هذه منها وهذه منها وهذه منها، c'est-à-dire راح تقعر بزاف وراح كيما نقولوا حنا تحط ال produit بزاف، même حتى المريض من بعد كي يغسل يقدروا يطيروا له، ما يتحكموش مليح. و imaginez chaque dent تولي كيما نقولوا حنا دير لها كيما نقول la cavité d'accès تاعها، donc راك تكبرها وهما déjà رهاف من l'avant. Donc الحل تاعهم c'est quoi؟ نحي لهم les nerfs وكل traitement canalaire très bien، ومن بعد كي طيهم تركب لها E-max. E-max رهيفه، شوف لهنا. هذه E-max. Voilà، ها شوف كيف يخرجوا. كيما le cas تاعك هذا.